ما انزلش واحده على الثانيه، وهز كده اهو عينيا اهو، اوعى تجيب المعلقه هنا، هي هزه اهو هتخفي من قدام عيني اهو. خلوني طبعا انزل باللحم في قلب الكوسه، عشان كده بقول لها يا بختك يا كوسه، بص الهزه دي مطلوبه اهو. يخنت الكوسه بالمفروم على طريقه الشيف المغازي، لازم السوشيال ميديا تتكلم عليها، وحقوق الطبع لدينا وبس. اخبار الكوسه اهي، بص عليها كده بقى، بص عليها، بص عليها وصلي على الحبيب. هو ده اهي، الله. يلا اللحمه انت ونصيبك بقى، جاهزه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم، تعال يا حلوه. انت شايف بعينك والله، دي اللحمه. عايز تشوف اللحمه كسرت ولا؟ طب بص على اللحمه والكوسه اهي، بص عليها اهي. كوسه ولحمه اهي. حلفانه وشفا. يخنت الكوسه بالمفروم، الكوسه بشخصيتها واللحمه بشخصيتها. انا سامع حد دلوقتي بيقول لي طب ما كان عملها داوود باشا وخلاص، لازمتها ايه الغلبه دي كلها؟ هي دي الفلاسفه. ده حاجه غير داوود باشا خالص، دي ملهاش علاقه بداوود باشا. داوود باشا لحم مفروم ياخد برغل، ده المدرسه الشامي يعني، بعد كده ياخد البهارات بتاعته، دبس الرمان، بهار حلو اللي هي الكبيبه الصيني عشان ياخد الطعم الشامي، وياخد البهارات بتاعته ملح وفلفل، ويتعمل كور، ويتحط في صينيه مع رشه من الزيت، ويخش الفرن، يطلع مستوي، يفك او مفكش بقى دي بتاعتك، وبعد كده نسقطه في قلب صوص الطماطم، ياخد الغلوه، وبعدين نقدمه مع رز بشعريه. ده فكره داوود باشا، دي مش داوود باشا. حلو الكلام؟ ننزل بصوص الطماطم ده كده على الكوسه بتاعتي. ركزي بس عشان انا هعمل تركايه دلوقتي مش على بالي خالص. عايزك تبقي شطوره زي كده وتعمليها زي. انا عايز بقى الصوص بتاع الكوسه ده، بتاع اللحمه اللي واخد من طعم اللحمه واللي فيه شويه حب، عايزه انا. هقول لك هنعمل بيه ايه دلوقتي. برافو عليكي شاطره.